بون دوكا راني كملتها. كتبت pour calculer l'intégrale on utilise les changements de variables en coordonnées polaires. هذه احفظوها، هذه اللي هنا احفظوها، تحفظ دائما كي تكون في ار كوب ولا 3 دي تاع سفير تجي هكا، شفاو عليها تاع سفير تجي هكا. بون هذه نديرو ليميت تاع الار والتيتا والفي. دوك نوري لكم منين جبتهم. الار هي هنايا عندنا هذا الار، هذا هو الار تاع سفير، باسكو عطاونا في لي دوني، عطاونا هاو هنا x carré plus y carré plus z carré inférieur ou égal à inférieur r، اسمها r supérieur. والار راهو يبدا من الزيرو حتى للار هنايا، يسمى درنا هنايا ار بين زيرو و ار. دوكا نشوفو تيتا منين جبتها. تيتا يا اخي قلت لكم بلي راهي بين ايغريك و زد، راهي بين ايغريك و زد، وراهي تاني بين الاكس كي يكون هكا، زعما عندنا ستيلو باسكو يجي دائما خارج الاكس، خارج هكا. تيتا تاني يجي هكا، هذه هي تيتا راهي تلعب منا لهنا شحال بي سور دو، سما القيمه تاعها الكبيره هي بي سور دو، وكي تكون في الايغريك شحال تكون تيتا، تكون زيرو. هاي ليك الصغيره زيرو والكبيره بي سور دو. نجو دوكا نشوفو في قلت لكم باللي راهي الدور في هذا الساقل الكبير كامل اللي يجي عند النص تاع السفير، اللي هو الساقل كامل اللي فيه الغيون تاع السفير. ها هو هنايا هذه الفي راهي الدور هكا يا اخي، كي حنايا يا اخي راهي الدور هكا، كي تروح منا وتعاود تولي لهنا شحال تكون دو بي، اسمها هنا زيرو، من بعد تروح هكا والدور دو بي، اسمها القيمه الكبيره تاع في راهي دو بي، والقيمه الصغيره تاع في راهي زيرو. كيف هاي زيرو دو بي. هذه شفاو عليهم، الى عطاو لكم سفير ولا دمي سفير ديروا هادو ديريكت، حلوها هذه ديريكت. هذه في دمي سفير، تقدر تكون في دمي سفير يديروها بي سور دو، اللي اسموها ليميسفير ديروها بي سور دو تيتا، شوفوا عليها تكون بي سور دو في ليميسفير تيتا. من بعد كتبوا لهم بهادو لي زيتاب، من بعد نروحوا كتبوا لهم هذه هو الكونستون، هذا الكونستون اللي هو ار كاري سينوس تيتا. تروماركيو بلي في الاخر في 2 دي في ار كاري كنا نديرو جي هو ار احنا في 3 دي لا نديرو ار كاري سينوس تيتا، وهذه جي دايما مضروبه في دي تيتا دي في دي ار في 3 دي. جي هنايا هذه عوضوها بهذه. نجو دوكا نكتبو الدومين بكوردوني بولار اللي هي اوميغا 2. في كوردوني بولار عندنا ار، عندنا تيتا، وعندنا الفي سلاش، عندنا الار. هادو تعودوا تكتبوهم هنا، هذا مكان في الدومين تاعكم. كتبوا 0 ار بون ار صغير، ار كبيره بوان فيرغول، روحوا كتبوا تيتا تاني، تيتا تاعنا بون هذه تيتا ماشي في، هذه تيتا هنايا 0 دو بي سور 2 جبناها منا بي سور 2 باسكو راهي تلعب هكا مام على الاكس تلعب منا لهنا، من الايغريك للزد من الاكس للزد 2 بي سور 2 بوان فيرغول 0 في قلنا يا اخي 2 بي، وقفلوا الحاضنه تاعكم هكا. هذا هو هذا هو لو دومين في كوردوني بولار. دوكا ما علينا واش نديرو، برك نحسبوا الانتغرال، عادو نكتبوها هذه ونديرو لي بورن تاعنا. بون هنا نسيت ما كتبتش دي اكس دي ايغريك دي زد، هاي نعاودو كل وحده دي اكس نعاودوها، ودي ايغريك نعاودوها، ودي زد نعاودوها، ونعاودو هادو لهنا نعاودو ديريكت
عندنا I2 إيكال بون لي بورن مازال باش نديروهم حتى نعوضو. زاد واش عندنا؟ زاد قلنا ار كوسينوس تيتا، ار كوسينوس تيتا سور عندنا هنا غاسين اكس كاري بلس ايكغيك كاري. نديرو لا غاسين بعد نشوفو واش عندنا. في اكس كاري عندنا هذا كامل كاري، ايكغيك كاري عندنا هذا كامل كاري. اسمها اكس كاري واش عندنا؟ ان ار كاري فوا سينوس تيتا كاري فوا كوسينوس تيتا كاري بلس طولوها هادي بلس ار كاري فوا سينوس تيتا كاري فوا سينوس كاري في. هاي بعد هنا واش نديرو؟ نسيت هادي نكتبوه هنا، هذا اللي هنا نكتبوه ار كاري سينوس تيتا فوا دي ار دي تيتا دي في. بون نكتبها هنا دي في. وبعد نجو هنايا نجبدو عامل مشترك اللي هو ار كاري سينوس تيتا، سينوس تيتا كاري. نجو نبداو عامل مشترك هذا باش نديرو ايكال ار كوسينوس تيتا ار كاري سينوس تيتا كاري لا راسين تاعهم فوا كوسينوس في كاري بلس كوسينوس في كاري فوا عندنا هنايا ار كاري سينوس اللي هو هذا الجي ار سينوس تيتا دي ار دي تيتا دي في. ومن بعد عندنا يا اخي هذا توجور عندنا كوسينوس زاوية بلس كوسينوس نفس الزاوية إيكالا 1 دائما. هادي اسمها واش يبقى لنا منا؟ يبقى لنا I2 إيكال ار كوسينوس تيتا. يبقى لنا يا اخي هذا مع لا غاسين واش يولي عندنا ار كاري سينوس تيتا كاري مع لا غاسين يولي لنا ار سينوس تيتا. بعد هنا عندنا ار كاري سينوس تيتا تاع هذا فوا دي تيتا دي في دي ار فوا دي ار دي تيتا دي في. هذا يروح لنا مع هذا والكاري تاع هذا يروح لنا مع سينو خلوها الكاري هنا خلوها باش هادي تروح لنا مع هادي. يبقى لنا كوسينوس ار كاري دي ار دي تيتا دي في. هذا واش يبقى لنا. ومن بعد نديرو لي بورن تاعنا. بون نسيت هنا الانتغرال تريبل انتغرال نسيتو وهنايا ما درتوش، نتوما بالكم ما ديروش. ومن بعد كي تستفوا تاعكم هادو ديروا لي بورن. دوك نكمل لكم في لا فيديو الجايه.